مختصين أيضا كالرأي بنتيجة التعادل بهدفين، فقدنا الصدارة. كنا نتأمل يعني خصوصا من كنا 2-0 وصلت دقيقة 80، يعني ايش تنتظر بعد؟ خلاص يعني انحسبت المباراة. حتى اكو ناس يجوز باركت للمنتخب حتى قبل لا تنتهي 2-0 يا جماعة، ودقيقة 80، دقيقة 80 مدرب ما يعرف تبديلاته وما يعرف وين يشتغل فنيا بأي منطقة وممكن ينهي المباراة. معقولة؟ مدربين يحيى علوان ونزار أشرف، معقولة؟ كل واحد يشوف نفسه مدرب وكل واحد يشوف نفسه هو القائد. هذا منتخب العراق. والكلام للكابتن نزار أشرف، يعني بعدين راح نجي على تفاصيل عديدة فيما يخص الكابتن نزار أشرف، لأنه أصبح مصدر للمشاكل لأي مدرب يكون بالمنتخب الوطني. وهاي المشاكل مو أول مرة نسمع بها. مع أكرم سلمان هم سمعنا نزار أشرف بدأت الأمور تطفو على السطح ومشاكله تطفو على السطح، حتى اللاعبين ما يحبوه. لاعبين بالاعلام ما يحشون، لكن من يقعدون جلسه بيناتهم مع اصدقاء يحشون يقولون احنا مختنقين ويا نزار اشرف، ما نحبه، ما يعرف يتعامل ويا اللاعبين. والاجواء داخل المنتخب اليوم اجواء متوتره مشحونه، واحد يباوع على الثاني، يسمون ذولي مغتربين ويسمون ذولي محليين، وواحد عينه على الثاني، وهذا ايش تمرن وهذا وين ينطي، وكل واحد مسوي له تكتل 5-6 لاعبين ومخليهم على صفحه. نور صبري اجى طبقها سوى يونس محمود وصاروا مجموعه وحدهم. المغتربين يحسون نفسهم محاربين. باي حال وصلنا للمنتخب الوطني اللي اليوم نتعادل ويا تايلاند، مع احترامنا لتايلاند، لكن 2-0 دقيقه 80 تعادلنا وياهم 2 كل. بعدين يجي يحيى علواني ينزل ويبدل تبديل دفاعي، يعني يريد يطلع بس ينفذ بجلده بالتعادل.